رجعت في فيديو جديد اللي غادي نتموا فيه السلسله ديالنا على الموديول ديال لا بيوشيمي ستركتورال وسورتو كما كتعرفوا بدينا البارتي 1 ديال لي غليسيد. بون بالنسبه كاينين دي فيديو اللي حطيناهم في اخر فيديوهات كيهضروا على السيكليزاسيون ديال لي اوز، داكوغ، سوا ديال لي زالدوز سوا ديال لي سيتوز، وتما ناقشنا بان كاين لا فورم بيرال ولا فورم فيرال بالنسبه لي سكر. بون هنا غادي ومن بعد ما شرحنا البوفوار روتاتوار سبيسيفيك ديال لي اوز وقلنا باللي هو واحد بروبريتي فيزيك ديال لي سكر واللي كتمكننا باش نديرو ليدونتيفيكاسيون ديال لي سكر وكذلك باش نعرفوا لاكتيفيتي اوبتيك ديال لي سكر. بون في هذا الفيديو هذا غادي نناقشوا حاجه جديده واللي هي كتحدث بالاساس على لا ميتا روتاسيون. بون هاد لا ميتا روتاسيون سورتو ناخذ كوم اكزومبل لا ميتا روتاسيون دو كوا دو glucose. D'accord? أول حاجة اللي خصنا نعرفو شنو تنقصدو بلا métarotation. Bon, la métarotation comme définition, c'est le passage de l'anomère alpha vers l'anomère bêta, ou bien de l'anomère bêta vers l'anomère alpha. Généralement, l'idée essentielle, c'est qu'on a la métarotation et qu'on a واحد l'anomère d'autres anomères في واحد السوليسيون. بون غادي نشرحو كيفاش تيوقع لنا هذا الباساج في هاد من بين هاد لي زانومير. بون كنا خدينا اكزومبل ديال الميتاروتاسيون ديال لو غليكوز كما كتعرفوا باللي واللي قلنا في السيكليزاسيون ديال لي اوز بلي عندنا دو فورم بالنسبه للغليكوز. ملي تنقول غليكوز بمعنى هو واحد لالدوز، بمعنى عنده واحد فونكسيون الدييد او نيفو ديال الكربون نيميرو 1. Très bien. يعني هاد l'aldose هاد الجليكوز قلنا باللي في السيكليزاسيون باللي عندنا دو فورم، لا فورم فيرال اي لا فورم بيرال شي لو جليكوز. بون كما كتشوفوا هنا في هاد الطابلو درت واحد الشيماتيزاسيون، عندي فورم بيرال لالفا لانومير الفا، فورم فيرال لانومير بيتا، فورم بيرال لانومير الفا اي فورم بيرال لانومير بيتا. بون دابا غادي نبين لكم كيفاش كتوقع هاد لا ميتاروتاسيون هنايا. لا ميتاروتاسيون كما قلت يعني هو الباساج من واحد لانومير لدوطخ انومير. بون كما كتشوفوا هنا عندي الفا غليكو فيرانوز، لا فورم فيرال ديال لو غليكوز. هاد الفا غليكو فيرانوز قلنا وقع لنا الباساج من الفا فيغ بيتا، تولي بيتا غليكو فيرانوز في واحد السوليسيون باغ اكزومبل كدوز لنا بواحد لا فورم لينيير. ou bien مثلا نقدروا ندوزو مثلا من الفا دي غليكوبيرانوز وتولي لنا بيتا دي غليكوبيرانوز، ou bien l'inverse عشان بيتا غليكوبيرانوز وندوزو الفا لانومير الفا. بون جينيرالمون شنو تنشوفو هنا؟ هاد لو باساج من لانومير بيتا فيغ لانومير الفا او لا بيان من لانومير الفا فيغ لانومير بيتا دائما كيدوز لنا واحد لا فورم لينيير. داكوغ؟ دابا شنو غنديرو؟ خصنا نديمونطريو حوايج وحدين اخرين لهاد لانومير من بعد ما شرحنا الفيديو السابق ديال البوفوار روتاتوار سبيسيفيك وقلنا باللي البوفوار روتاتوار سبيسيفيك ديال لانومير اللي كيكون عندي لانومير الفا هو 112 دوغري مثلا ديال الغليكوز ولانومير بيتا هو 18.7. غندير واحد الكور اللي غنشرحو فيه كيفاش تيوقع لنا بالاساس هاد الباساج اللي داير لانومير فيغ لانومير. بون دابا غنديرو واحد الكور اللي غيبين لنا كيفاش كيوقع لنا هذا الباساج لانومير فيغ دوطخ انومير. بون عندنا واحد الكور بحال هكا شنو كنميزيرو فيه البوفوار روتاتوار سبيسيفيك بالنسبه لانومير الفا. البوفوار روتاتوار سبيسيفيك ديال لانومير كيكون هو 112 دوغري بالنسبه للغليكوز. داكوغ؟ بمعنى كان عندنا الفا غليكوز. تري بيان. بالنسبه للبيتا لانومير بيتا بمعنى بيتا des glucoses, كتكون كتساوي لنا سي 18, je pense شي 7 degrés. Bon, comme vous voyez, هنا غيكون عندنا واحد الكود وهنا عندنا دوطخ كود. بون في هاد البوان هادي هنا تيكون عندي ليكيليبر، يعني اللي كتسمى واحد البوان ديكيليبر. بون شنو كتشوفوا هنايا؟ كتلاحظوا بان باش لانومير الفا بمعنى الفا غليكوز
يوصلنا لهذا البوان ديكيليبر والبوان ديكيليبر هي 52,5 دوغري كيبيردي واحد لينيرجي كيبيردي بلوس دينيرجي كو لو بيتا غليكوز بيتا غليكوز راه 18.7 باش يوصل ليكيليبر يوصل 52 باغ كونتر من 112 باش نمشيو ونوصلوا ليكيليبر هي 52.5 كنلاحظوا بان l'anомère alpha va perdre plus d'énergie que l'anомère bêta. Bon, في l'équilibre شنو تنجبروا؟ في l'équilibre تنجبروا بأن عندنا 2 sur 3 l'anомère bêta et 1 sur 3 l'anомère alpha. Très bien. هذا الشيء غادي يدوزنا ويخلينا نهضروا على واحد نوسيون très important هو أن في واحد السوليسيون تيكون عندنا لانومير بيتا اللي هو دائما بلوز ابوندون داكور بمعنى كتكون تقريبا 70% ديال بيتا و 30% ديال الفا تري بيان واحد النوسيون اللي خصنا نبداو نهضروا عليها اللي هي مهمه بزاف بحدنا كنهضروا على الميتاروتاسيون وهاد لي زانومير هو اننا خصنا نديمونطريو شكون هو لانومير البلو ستابل واش لانومير الفا ولا لانومير بيتا وهذا الشيء اللي غادي نبين دابا في انطلاقا من لا فورم بيرال اللي غندير ديال لو سكر ديال الجليكوز دابا غنبين لكم شكون هو لانومير بلو ستابل واش لانومير الفا او بيان لانومير بيتا شنو غنديرو يعني كنهضروا على النوسيون ديال ستابيليتي داكور بمعنى شكون لانومير بلو ستابل غادي نحطو مثلا les deux représentations. Représentation 1, un délo H là. D'accord? Carbone 6, c'est H2OH. Un délo d'autres sucres. Voilà. OH, OH, OH. OH, CH2, OH. Bon, شنو عندنا هنايا؟ هنا H، هنا H. بون، شنو عندنا هنايا؟ هنا عندنا شنو عندنا؟ هنايا عندنا بيتا، علاش قلنا بيتا؟ لحقاش OH اني اسيتالي كتكون في نفس البلوك مع الكربون نيميرو 6 يعني بيتا دي غلوكو بيرانوز. بيتا علاش بيتا؟ هنا دي لحقاش كربون 6 دي السيري دي كنعرفوها انطلاقا من كربون 6 ملي كيكون كربون 6 يعني ماشي في اون هو كيكون عندنا سيري دي غليكو بيرانوز يعني عندنا لا فورم بيران وهنا عندنا الفا دي غليكو بيرانوز. بون هنا كنا غادي نناقشوا لا نوسيون ديال ستابيليتي ديال لي سيكل داكور. هنا باش نديمونطريو شكون هو لانومير بلو ستابل واش الفا ولا البيتا غادي نديمونطريها بواحد النوسيون. شنو كتشوفوا هنا مثلا الا بدينا لانومير الفا شنو كتشوفوا؟ كتشوفوا بان او اش اني اسيتاليك اللي هي بلو بروش من اش من الاو اش ديال الكربون نيميرو 2. باغ كونتر الا مشينا لهنا شنو تنجبروا؟ بان الاو اش اني اسيتاليك اللي هي plus éloigné من OH ديال الكربون نيميرو 2. هاد الشيء ملي تكون هنا في هاد الحالة ملي تكون OH إيمي أسيتاليك يعني بلو بروش من OH ديال الكربون 2 كيخلي يوقع لنا دي زانتيراكسيون في السوليسيون وكيخلي أن هاد السكر هذا يبيردي بلوس دينيرجي كيفقد بزاف ديال الانرجي. باغ كونتر لانومير بيتا بما انه عنده هاد او اش ايمي اسيتاليك بليز الواني على هاد او اش اللي كاينه في كربون نيميرو 2 بما ان كيكون عندنا واحد الموان ديال لي زانتيراكسيون وهذا الشيء ما كيخلي ان هاد السكر اللي كيكون في لانومير بيتا ما كيفقدش بزاف ديال الانرجي. هاد الشيء علاش غنخرجوا بواحد الكونكلوزيون هو ان لانومير بيتا est plus stable que l'anomère alpha. D'accord? Bon,
لاحظتوا معايا بان يعني نعطيكم واحد الخلاصه ديال الميتا روتاسيون، هو ان لا ميتا روتاسيون في الاول عطينا واحد التعريف داكوغ، وقلنا بان لا ميتا روتاسيون سي لو باساج دو لا نومير الفا vers la numère bêta ou bien de la numère bêta vers la numère alpha. هذه النقطة الأولى. من بعد بينا بأن لا نومير بيتا في واحد السوليسيون كيكون بليز ابوندون كو لا نومير الفا. وقلنا بأنه كيكون 2 sur 3 ديال لا نومير بيتا في واحد السوليسيون و 1 sur 3 ديال لا نومير الفا. Et enfin, démontrنا بأن la numère bêta est plus stable que la numère alpha. Et merci pour votre attention.